بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، مع درس جديد من دروس تربية الأولاد في الإسلام، ولا زلنا في التربية الاجتماعية، ومع موضوع جديد ألا وهو توقير الكبار والمعلمين. بادئ ذي بدء. إذا قال عليه الصلاة والسلام: إنما بعثت معلما، فالتعليم من أشرف المهن، إنها تتصل بصنعة الأنبياء. ومن أحسن قولاً ممن دعا إلى الله وعمل صالحاً وقال إنني من المسلمين. ولعل الانضباط الأخلاقي الذي يذكره السلف الصالح فيما مضى بسبب المعلم الذي يحمل رسالة. مرة عندنا كان أستاذ في الجامعة قال: إن أردت أن أدعو على إنسان بالشقاء أدعو عليه أن يكون معلما. دققوا: وإن أردت أن أدعو لإنسان بالسعادة أدعو له أن يكون معلما. كيف نوفق بين القولين؟ نوفق بينهما. المعلم الذي يحمل رسالة هو أسعد الناس، أما الذي لا يحمل رسالة هو أشقى الناس. لذلك حينما قال الله عز وجل: ومن أحسن قولاً ممن دعا إلى الله وعمل صالحاً وقال إنني من المسلمين، الآية واضحة جداً. ليس في أهل الأرض من هو أفضل عند الله ممن دعا إلى الله وعمل صالحاً وقال إنني من المسلمين. فلذلك ليس من صالح الأمة ولا من صالح الأجيال ولا من صالح التقدم بالمصطلح الحديث أن تضعضع مكانة المعلم. إن المعلم والطبيب كلاهما لا ينصحان إذا هما لم يكرما. يعني الأب المربي، الأب الحكيم، الأب المؤمن يربي ابنه على احترام المعلم، لأن الأمة لا يمكن أن تبنى إلا من خلال المعلمين. مرة في لقاء في ندوة فضائية سألني المحاور: كيف السبيل إلى قوة الأمة؟ قلت له: نبدأ بالصغار. هذا الجيل الذي يعني المستقبل. الكهول هم الحاضر، والشيوخ هم الماضي، والصغار هم المستقبل. ولا أبالغ إذا قلت لكم إن الورقة الرابحة الوحيدة التي بقيت في أيدي المسلمين أولادهم. وما لم يكن ابنك كما تتمنى فأنت أشقى الناس، لأنه امتداد لك، لأنه استمرار لك. دقق: تمشي في الطريق ترى شباناً ثلاثة يدخنون. الأول ابنك تغلي،
الثاني ابن أخيك أقل غليانا. الثالث صديق ابن أخيك لا تتأثر له. ابنك يعني أنت، ابنك استمرارك، ابنك جزء من كيانك. أقسم لكم بالله أحيانا تتصل بي أخت كريمة ابنها تفلت من منهج الله، يأتي الساعة 2 ليلا لا تعرف مع من ولا يجيبها بكلمة بل يتطاول عليها. أقسم لكم بالله تكاد تموت من الألم. أنت حينما تعتني بأولادك تعتني بنفسك، أنت حينما تربي أولادك تصطلح مع نفسك، أنت حينما تربي أولادك تجلب سعادة لا توصف. ذكرت في القرآن الكريم: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. قلت للمحاور: نبدأ من الصغر. إن أردت بناء أمة قوية، أمة منضبطة، أمة تستعيد دور الأمم السابقة في قيادة الأمم، إن أردت أمة تقود الأمم ينبغي أن تبدأ بالصغار. وكيف نبدأ بالصغار؟ نبدأ بالمعلمين. الأداة الوحيدة لنهضة الأمة المعلم. يعني الطبيب مع المريض، مع الاحترام الكامل والتوقير العالي للطبيب، هو مع المرضى، والمحامي مع أصحاب المشكلات، والنجار مع الخشب، والحداد مع الحديد. لكن المعلم مع فلذات أكبادنا، المعلم مع أطهر فئة في المجتمع، المعلم مع من هم استمرار لنا. فلذلك ليس من صالح الأمة ولا من صالح الأسرة أن تضعضع مكانة المعلم. لا تسمع ابنك كلاما قاسيا على معلمه ولو أخطأ. عود ابنك أن يحترم المعلم، لأن الذي يحترم معلمه يأخذ منه الكثير. أيها الأخوة، أنا أقول لكم: احترام المعلم حضارة، وعدم احترامه تخلف. سمعت في بلد كألمانيا أفضل بيت في القرية للمعلم، في حفل رسمي يقدم المعلم على رئيس الجمهورية، هكذا التقاليد عندهم. هذا الذي يتولى تربية الأجيال. يعني مع الأسف الشديد في بلاد الأوائل في الشهادة الثانوية إلى كلية الطب كبلدنا، في بلاد أخرى الأوائل في الشهادة الثانوية إلى كلية الحقوق، لأنهم تصوروا أن الذي يحمل ليسانس في الحقوق سيكون محافظاً أو وزيراً، يعني أناس يوكل إليهم أمور الأمة، ينبغي أن يكونوا على مستوى عالي من الذكاء. في بلاد أخرى يؤخذون إلى يعني جهات حساسة جداً تحتاجها الدولة. لكنني أرى أن هذا الذي بيده الأجيال الصاعدة، هذه الأمة ما مستقبلها؟ مستقبلها منوط بأولادها. إذا إنسان محبط دخله لا يكفيه 5 أيام، ثقافته أقل مما ينبغي، ما في معه ثمن كتاب، يعمل بأجر لا يكفيه أيام، كيف ينشئ جيلاً؟ كيف يلقي علماً؟ كيف يكسب تربية؟ كيف يكون قدوة؟ كيف يكون مثلاً؟ أنا أتمنى، وعندي معلومات دقيقة عن بعض البلاد القوية جداً، أن الذين يعلمون الصغار هم نخبة الأمة.
ابنك، كيف تعلمه ألا يكذب، ألا يهمل؟ كيف تعلمه أن يحترم الكبير، أن يوقر العالم، أن يدير وقته، أن يصلح شأنه، أن يحسن علاقاته مع الآخرين، أن يرسم لنفسه هدفاً عن طريق المعلم؟ فهذا الذي سيتولى تربية ابنك. إن كان صالحاً صلح ابنك، وإن كان محبطاً فسد ابنك. أيها الأخوة، مرة ثانية، بناء الأمة يبدأ من التعليم. واسألوا أقرباءكم من الجيل السابق يبقى طوال حياته يترحم على معلمه. التعليم كان سابقاً المعلمون أصحاب رسالة يبتغون وجه الله، لأن رتبة العلم أعلى الرتب. بأضخم صرح تعليمي في دمشق، هذا معمر من سنة 36، التجهيز الأولى، في مدخلها مكتوب لوحة: رتبة العلم أعلى الرتب، وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. أنا أتمنى على الآباء والأمهات ألا يتكلموا كلاما سيئا بحق المعلمين والمعلمات، لأن هذا يضعضع ثقة الابن بمعلمه ولو أخطأ. أيها الأخوة، يقول عليه الصلاة والسلام: ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقه. وأنا أقول لكم من بعض التوجيهات النبوية: لا تصاحب من لا يرى لك من الفضل مثل ما ترى له. لا تصاحب إنسان يستخف بالتعليم. صدق ولا أبالغ، أنا أمضيت في التعليم أكثر من 35 عام، في التعليم الجامعي والرسمي. والله في كل عام أنا أسعد من السابق، لأن أنا أمام جيل صاعد. إن كنت أمامهم مثل أعلى تعلموا مني، أبني نفوسهم، أبني عقولهم، أبني أخلاقهم. من يتاح له أن يكون بانياً لنفوس يعود خيرها على الأمة بأكملها؟ أيام أنت تلاقي موظف عم يقدم خدمات للمواطنين، في بقلبه رحمة، يسعى لخدمة من حوله، منصف. أنا أقول حتماً هذا الإنسان تلقى تربية عالية، والناس يقولون فلان مربى. فأنت ليس من صالحك أيها الأخ الكريم أن تضعضع مكانة المعلم أمام ابنك، أنت كأب. ويقول عليه الصلاة والسلام: تعلموا العلم وتعلموا له السكينة والوقار. تعلموا العلم وتعلموا له السكينة والوقار، وتواضعوا لمن تتعلمون منه. يعني نوجه أولادنا أن يحترم المعلم. أحيانا طالب يأخذ بيده باقة ورد في يوم من أيام السنة لمعلمه، ترى أن هذا الطالب يتألق. باقة ورد بسيطة، لأن المعلم شعر أنه في تقدير، هالتقدير انعكس اهتمام. أنا أنصح كل أم من قريباتي أو كل أب ممن يلوذ بي، إذا شكى من معلم ابنه أقول: اذهب إليه وطيب قلبه، ويعني أشعره أن جهدك مشكور عندنا، حتى يهتم بالابن.
لو أنه الدرس موجه إلى المدراء، مدراء المدارس أو مدراء التربية، أقول ينبغي أن تؤمن للمعلم راحته وكرامته، وعندئذ يعطي. بل أقول لكم دائما: أعطِ الإنسان حاجته وكرامته وخذ منه كل شيء. أعطِ الإنسان حاجته وكرامته. على مستوى شركة، أعطِ الموظف حاجته التي تليق بكرامته، أعطه كرامته، خذ منه كل شيء. وهذا يدخل في إدارة الأعمال. هذا الذي أمامك إن أعطيته الحاجة التي يحتاجها، أعطيته الكرامة التي يسعى إليها، ملكته، عندئذ أعطاك كل شيء. وأنا أقول هذه الكلمة أرددها كثيراً: أعطِ الإنسان رغيف خبزه وكرامته وخذ منه كل شيء. وبأي عمل إداري، أعطِ من حولك حاجتهم وكرامتهم وخذ منهم كل شيء. ولعلي أتمنى أن تدار بحوث جامعية حول إدارة الأعمال في الإسلام. كيف تستطيع من هذا الإنسان أن يعطيك كل شيء؟ لعلي ذكرت لكم أنني زرت معملاً في بلدة في هذا البلد الطيب، فأبلغني صاحب المعمل أن إنتاجه مباع ل6 أشهر وقد دفع ثمنه كاملاً. السبب إتقان العمل. والإتقان من أين جاء؟ لأنه يعطي رواتب عالية جداً للموظفين الذين عنده. هؤلاء تفانوا في خدمة المصلحة العامة. مرة ثانية: أعطِ الإنسان رغيف خبزه وكرامته وخذ منه كل شيء. فإذا كان في جزء من الدرس موجه إلى أولي الأمر في التعليم، إن أعطينا المعلم حاجته وكرامته، أعناه على أن يثقف نفسه، أن يطالع، أن يشتري كتب، أعطيناه راتباً يغطي حاجاته ويحقق كرامته، أخذنا منه كل شيء. أنا العبد الفقير أدرت ثانوية قديماً من 40 سنة، هيأت للمدرسين برنامج مريح جداً، هيأت لهم كرامتهم. أي طالب تجاوز حده يفصل بطلب من المدرس. صدقوا ولا أبالغ، نسبة النجاح كانت في الشهادة الثانوية 99%. ماذا تريد؟ أنا بالأساس كنت مدرساً، أعرف ماذا يتمنى المدرس. أعطيه راحته وكرامته وخذ منه كل شيء. هذه تنطبق في الأعمال، في التجارة، في المؤسسات، في المستشفيات، في المدارس، في الجامعات، في البيوت. هذا الابن يحتاج إلى شيء. الأب الموفق يعطي ابنه حاجاته المشروعة ويعطيه كرامته في البيت. تلاقي في انضباط صار، ما في تطاول أبداً. حدثني أب قال لي: والله يقف أولادي أمامي كأنهم جنود، لأنه أمن له مستقبله. الأب لما الأب يهتم بأولاده، يعطيهم حاجتهم، يريحهم، يعطيهم كرامتهم في البيت، يتفانوا بخدمته. أنا أقول دائماً يا أخوان: بطولتك أن تتأكد أن هل من أولادك من يتمنى وفاتك أم من يتمنى بقاءك. كن بقى. الأب الصالح يتمنى أولاده حياته وبقاءه، والأب البخيل يتمنى أولاده. طبعاً ما يتكلموا الكلام، هذا شيء داخلي. أما لو جاء طبيب أصابته وعكة قال لهم عرضية، بينزعجوا كثير. شو عرضية؟
يا ليتها كانت القاضية. لي كلمة أرددها كثيراً وسامحوني بها. نحن بالثقافة الإسلامية الأب محترم جداً، لكن البطولة لا أن تكون محترماً، أن تكون محبوباً. بثقافتنا الدينية الإسلامية الأب محترم، لكن بطولة الأب لا أن يكون محترماً، أن يكون محبوباً، والحب ثمنه الإحسان. وفي بعض الأحاديث الشريفة: ثلاثة لا يستخف بهم إلا منافق. ثلاثة لا يستخف بهم إلا منافق: ذو الشيبة في الإسلام، وذو العلم، والإمام المقسط. يعني قاضي مستقيم، مدير ناحية مستقيم، رئيس بلدية مستقيم، يعني إمام يحتل منصب معين، يعامل من حوله بالعدل ولا يظلم أحداً. الذي لا يحترمه هو المنافق. ذو علم، إنسان يحمل شهادة عليا، امتهن العلم والتعليم، فالذي يستخف به يعد منافقاً. ثلاثة لا يستخف بهم إلا منافق: ذو الشيبة في الإسلام، وذو العلم، وإمام مقسط. وفي بعض الأحاديث الشريفة أن النبي عليه الصلاة والسلام دعا بهذا الدعاء فقال: اللهم لا يدركني زمان لا يتبع فيه العليم ولا يستحيا من الحليم. لا يتبع العليم ولا يستحيا من الحليم. وهذا يذكرني بحديث آخر: إذا كان أمراؤكم خياركم وأغنياؤكم سمحاءكم وأمركم شورى بينكم فظهر الأرض خير لكم من بطنها. وإذا كان أمراؤكم شراركم وأغنياؤكم بخلاءكم وأمركم إلى نسائكم فبطن الأرض خير لكم من ظهرها. يعني سيدنا علي ابن أبي طالب كان يجلس إلى جنب النبي عليه الصلاة والسلام. دخل سيدنا الصديق فقام له، فالنبي بكلمة رائعة أثنى عليهما معا فقال: لا يعرف الفضل لأهل الفضل إلا أهل الفضل. يعني عود ابنك يحترم الضيف، يحترم الكبير، يحترم ذا الشيب المسلم، يحترم المعلم، يحترم المدرس. أنا ما بتمنى أب يسمح لأولاده أن يقلدوا المعلمين في البيت، هذا استخفاف، والذي يحاكي يعاقب. وفي أحاديث كثيرة على أن المحاكاة يعني التقليد معصية. فالأب يضحك من أن ابنه يقلد المعلم مستخفاً به، هذا ليس من صالح الأب ولا من صالح الابن. في بعض الأحاديث أن النبي عليه الصلاة والسلام في بعض المعارك أمر أن يدفن الرجلان في قبر واحد، فكان يسأل: أيهما أكثر أخذاً للقرآن؟ يضعه قبل أخيه. أيهما أكثر أخذاً للقرآن؟
يعني رجح قيمة العلم حتى في الدفن يضعه قبل أخيه. وقال بعض العلماء: لا ينال العلم إلا بالتواضع وإلقاء السمع. لا ينال العلم إلا بالتواضع وإلقاء السمع. أنت بالتواضع تأخذ كل العلوم. يعني بربك، إنسان له 40 سنة يطلب العلم، يحمل شهادات منوعة، قارئ كتب، كتب بحوث، له دراسات، كتلة علم. أنت بسؤال مؤدب تأخذ علمه. من استشار الرجال استعار عقولهم. سؤال مؤدب تأخذ خبرة. يعني أحياناً كما قيل: من لم يأخذ العلم عن الرجال فهو ينتقل من محال إلى محال. لو أنه ممكن أن نقتني الكتب ونكتفي بالكتب، القضية سهلة جداً. يمكن ثاني أكبر ميزانية في الدولة ميزانية التربية والتعليم. ثاني أكبر ميزانية في الدولة. لو كان ممكن نوزع كتب على الطلاب وتقرأ هذه الكتب ويكون التعليم نافعاً من دون معلم، قضية سهلة جداً. ولكن هذا العلم لا يؤخذ إلا من معلم، والمعلم قدوة. يعني في شيء بتمنى يكون واضح عندكم: أو بربكم، ما المهمة التي أنيطت بالنبي؟ سؤال. حينما أرسل الله هذا الإنسان ليكون نبياً، ما المهمة التي أنيطت به؟ أنا أتصور كما تتصورون أنتم جميعاً أنه البلاغ. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. أنا أضيف إلى هذه الرسالة، إلى رسالة التبليغ، رسالة القدوة. أي إنسان يبلغ معلومات تحفظها تلقيها على من حولك. لكن عظمة الأنبياء أنهم طبقوا ما قالوه. يعني كما قالوا: القرآن كون ناطق، والكون قرآن صامت، والنبي عليه الصلاة والسلام قرآن يمشي. قرآن يمشي. وأنا أقول لكم: نحن الآن بحاجة لا إلى إسلام في الكتب، ولا إسلام في الأشرطة، ولا إسلام مسجل بدروس، ولا إلى مقالات، ولا إلى توصيات. نحن في أمس الحاجة إلى إنسان مسلم متحرك، نراه صادقاً، نراه أميناً، نراه عفيفاً، نراه منصفاً، نراه رحيماً، نراه متواضعاً. الذي يقلب وجه الأرض من مجتمعات كافرة قاسية تسفك فيها الدماء، تنهب فيها الثروات، يذل فيها الإنسان، إلى مجتمعات راقية، لا بد من المعلم. من لم يأخذ هذا العلم عن الرجال فهو ينتقل من محال إلى محال. يعني مما يروى عن الإمام الشافعي أنه كان إذا تصفح الكتاب أمام أستاذه لا يحدث صوتاً إطلاقاً. الأيام طالب يقلب الصفحات بصوت مزعج جداً، لكن في إنسان يقلب الصفحات بلا صوت. الأيام بالمسجد يلقي الإنسان بحذائه من مكان مرتفع له صوت، في إنسان يضعه برفق. إحداث الصوت دليل ضعف الأدب، وكلما تأدب الإنسان غض من صوته.
فكان الإمام الشافعي يتصفح الكتاب أمام أستاذه من دون أن يصدر صوتا للورق أثناء تقليب الورق، وكان يقول: والله ما تجرأت أن أشرب الماء والإمام الشافعي ينظر إلي. أحد تلامذة الإمام الشافعي يقول: والله ما تجرأت أن أشرب الماء والإمام الشافعي ينظر إلي. يعني أحياناً في عقود القران، لا تبتعدوا كثيراً، يدعى أحد العلماء لإلقاء كلمة، توزع القهوة، توزع البوظة، توضع الصحون فوق بعضها، صوت لا يحتمل، حركة، ضجيج. ما هذا الكلام؟ قالوا: لا يجتمع درس وضرس، لا يجتمع درس وضرس. بتلاقي طول الاحتفال أثناء الإنشاد ما في توزيع، قام الخطيب ليلقي كلمة، بعقد القران يبدأ توزيع البوظة والصحون والمعالق، واختلف. فلذلك أنا بنصح المتكلمين ألا يتكلموا إلا إذا كان في إنصات كبير، لأنه من حق الأخ على أخيه أن يستمع له. هل تصدقون أيها الأخوة الكرام أن النبي عليه الصلاة والسلام ما رؤي مادا رجليه قط؟ طبعاً في إنسان معه التهاب مفاصل، هذا معذور، الحديث ليس عنه إطلاقاً، المعذور معذور. أما إنسان بلا عذر يمد رجله أمام معلمه، ما رؤي وهو سيد الخلق، ليس متعلماً، هو معلم، ما رؤي مادا رجليه قط. يعني أحياناً في جلسة فيها أدب، وفي سؤال في أدب، وفي خطاب في أدب. إنسان أيام يخاطب المعلم بضمير الجمع: قلت لنا أستاذ، ألطف بكثير قلت لنا. تكلمتم في درس سابق عن هذا الموضوع، لي سؤال، فهل بالإمكان أن تجيبوني عنه؟ استخدم ضمير الجمع، في أدب معناته. أنا مرة إنسان حدثني عن رجل أجريت معه ندوة بفضائية، الفضائية متفلتة طبعاً، حول معركة الخندق. فلما انتهى المتكلم من الحديث عن معركة الخندق، بتقول هي المحاورة أنه ميرسي لله يلي نصر محمد والجروب تبعه بهالمعركة. استخفاف ما بعده استخفاف. فكل ما كان في أدب، في كلمات مؤدبة، ضمير الجمع، استئذان. وكلما تأدب الإنسان مع المعلم، المعلم تفانى في خدمة المتعلم أبدا. موضوع أدب. حتى إن بعضهم قال: يا بني، نحن إلى أدبك أحوج منا إلى علمك، وأنت بالأدب تنال ما تريد. مرة ثانية: إن المعلم والطبيب كلاهما لا ينصحان إذا هما لم يكرما. ربي ابنك، احترم المعلم، لست مخطئاً في هذا أبداً. أنا أعرف أن المعلم إذا وجد طفل مؤدب يتفانى في خدمته، يتفانى في العناية به، يتفانى في تعليمه، لأن هذا الطفل المؤدب رفع يده هكذا: نعم يا ابني، تفضل، باهتمام. أما الطفل غير المؤدب، مرة طالب يعني بصف 11 قال لي: أنا ما بخاف من الله. هيك قلت: والله يا ابني أنت معك حق ما تخاف منه. فالحقيقة جوابي كان يحتاج إلى شرح. قال لي: لماذا؟ قلت له: لأن الفلاح أحياناً
يأخذ ابنه معه على الحصيدة، ابنه عمره 2 يضعه بين القمح، بمر ثعبان هكذا طوله 10 أمتار، ما بيخاف منه، لأنه إدراك ما في خوف، ما في الخوف بده إدراك، لأنه طفل صغير ما بيخاف لأنه لا يدرك. وأساساً رأس الحكمة مخافة الله. كلما ازداد علمك ازداد خوفك، كلما ازداد علمك ازداد خوفك. أنا طبعاً حادثة مرت معي، فت لمعمل وجدت صاحب المعمل وجهه متجهم متألم. خير؟ قال تعال انظر، معمل ضخم، بناء ضخم، آلات تعمل بانتظام، كل شيء على ما يرام. أنا ما وجدت شيء. نظر إلى جسر في السقف كبير، في خط صغير. قال لي هذا الخط جئنا بدكتور بالهندسة وجد أنه الأساس منزلق بسبب مياه مالحة، فلما الأساس انزلق صار في كسر بالجسر. قال لي بيحتاج، القصة يمكن سنة 70، بيحتاج ل 550,000، قريب الآن 5 ملايين إصلاح. قلت له واحد جاهل، قال له هذا بده معجون. الفرق بين معجون بين تعديل أساس، هذا هو الفرق بين العلم والجهل. فكل ما ازداد علمك بيزداد خوفك، بيزداد قلقك. إذن بقي أدب. نحن في عنا بالدرس القادم إن شاء الله مجموعة من الآداب تفصيلية، بس بقي أدب واحد في هذا الدرس. يعني أحيانا يكون معلم عصبي المزاج، فالطفل المؤدب بتوجيه أهله يحتمل عصبية المعلم. يعني حتى أنه في آية قرآنية، سيدنا موسى كان عصبي المزاج، أخذ الألواح وألقاها، قال يا ابن أمي لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي. سيدنا هارون. يعني أحيانا هذا طبع، ونحن كما نقول دائما يطبع المؤمن على الخلال كلها. في مؤمن منفتح، مؤمن منكمش، مؤمن يعني ينفق مالا كثيرا، مؤمن إنفاقه أقل، مؤمن انعزالي، مؤمن يعني يحب المجتمعات. يطبع المؤمن على الخلال كلها إلا الكذب والخيانة. أيها الإخوة الكرام، أرجو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لمتابعة هذه السلسلة من الدروس، فلعل الله سبحانه وتعالى يصلح بها بيوتنا وأولادنا، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.